السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال ديفلوبمون ميتي على الموقع www.exomaro.com. اليوم غادي نشوفوا الديفلوبمون ميتي في لانفيني. الوغ غنشوفوا الديفينيسيون ديالها، سواء اف ان فونكسيون كما كتشوف من اكس 0 حتى لانفيني بلس لانفيني، ولا من اكس 0 لا بلس الموان لانفيني، حيت سمعوا لانفيني يعني بلس لانفيني ولا موان لانفيني. بالنسبه لبلس لانفيني ولا لانفيني راه لا ميم ميثود، لا ميم خدمه كتخدمها. راه الا عطاك لانفيني بحال عطاك بلس لانفيني بحال عطاك موان لانفيني، صافي راه لا ميم. بوغ اير ادمي ان ديفلوبمون بوغ ان هاد اف هاد الفونكسيون ادمي ان ديفلوبمون ليميتي اون لانفيني الوغ دو اوردر ان سي il existe la réelle سي زيرو سي طول كو. يعني كتكتب على هاد لا فورم هادي، يعني ديفلوبمون ليميتي في لانفيني كتكتب على هاد لا فورم هادي، ماشي بحال في الزيرو بحال في الان كتكتب على شكل بولينوميال. هادي كما كتشوفوا كتكتب على شكل سي 0 بلس سي 1 على اكس بلس اكسيتيرا سي 2 على اكس او كاري اكسيتيرا حتى سي ان على اكس ان بلس واحد على لانفيني على ابسيلون فوا ابسيلون ديال واحد على اكس، حيث ان ليميت ديال ابسيلون واحد على اكس حيت كيكون اكس كبيره طونفير هاد اكس هادي طونفير بلس لانفيني، الوغ كيمشي للزيرو. صافي. الوغ اشنو كنا كنديرو في الديفلوبمون ليميتي اون واحد البوان، بحال قلتي اون واحد ولا اون جوج، كنحاولوا اننا نحولوها للزيرو. عاد باش كنديروا الديفلوبمون ليميتي لا ميم بالنسبه للانفيني، هي لانفيني الديفلوبمون ليميتي في لانفيني اوردر ان كنحاولوا نحولوها الديفلوبمون ليميتي من 0 ل ان ديال اف دو اكس. اشنو تحول هنا؟ اكس ولات واحد على اكس. علاش؟ لان عندنا اكس يؤول الى لانفيني، الا مشات واحد على اكس يعني اكس كيقول الى لانفيني، واحد على لانفيني ايكال زيرو، يعني هذا غادي يمشي لنا لزيرو. اش كنديرو هنايا؟ اش كتسمى هاد الطريقه؟ كتسمى لو شونجمون دو فاريابل. لو شونجمون دو فاريابل سي سامبل، كنسوبوزي واحد اكس كبيره كتساوي واحد على اكس صغيره كما كتشوفوا، حيث ان هاد اكس صغيره كتمشي للانفيني كما عندنا في اف دو اكس. الا مشات للانفيني يعني ان اكس كنستنتجوها انها كتمشي للزيرو، لان واحد على لانفيني كيمشي للزيرو. داكشي علاش قلت لكم الا عطاكم بلس لانفيني ولا مون لانفيني راه بحال، لان واحد على بلس لانفيني ايكال زيرو، واحد على مون لانفيني ايكال زيرو. الوغ ندير واحد اكزومبل بحال هاد ليكزومبل اللي قال لك اون لانفيني، ما قالك لا بلس لانفيني قال لك اون لانفيني. صافي. الوغ اف دو اكس ايكال اكس او كاري موان 2 على اكس او كاري بلس جوج اكس ديفلوبمون ليميتي اون لانفيني دو اوردر 4. الوغ شي سامبل اش غنديرو؟ اول ميثود عندنا وهي لو شونجمون دو فاريابل. هذه خاصنا نحولوها ل 1.0. عاد باش نخدموا في التالي كنعوضوا المسائل ديالنا. شوف راه سهله بزاف، غير تبع معايا دقه وتفهم في ساعه. الوغ عندنا هذه هي الفونكسيون. اش نديرو اول حاجه لو شونجمون دو فاريابل. لو شونجمون دو فاريابل. غنديرو اول حاجه شونجمون دو فاريابل. غنسوبوزي واحد اكس كتساوي لنا واحد على اكس صغيره كما عندنا هنايا. تقدر ترمز لهادي تي ولا دي ولا شي حاجه، اي حاجه كما شوف انت على حسب البروف ديالك. صافي راه بحال. الوغ الا مشات هاد اكس صغيره هادي، هي اكس عندنا هنا اكس راه كتمشي لانفيني، يعني ان اكس كبيره لاش غتمشي لها عوضنا بلانفيني واحد على لانفيني ايكال زيرو، يعني كتمشي للزيرو. سي بيان. دابا نقدروا نديرو ديفلوبمون ليميتي في اكس كبيره بالنسبه للبوان زيرو. الوغ ثاني حاجه شنو كنديرو؟ كنعوضو اف دو اكس كبيره، لان حنا بغينا اف دو اكس كبيره. صافي نعوضوها ونشوف شحال تعطينا. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا فيما لقينا اكس غنعوضوها بواحد على اكس، لان حنا بغينا اكس كبيره. عند اكس كبيره كتساوي واحد على اكس، غنعوضوها بواحد على اكس. يلاه سير. غتعطينا واحد على اكس او كاري ياك ناقص جوج عامل على واحد على اكس كل او كاري زائد جوج فوا واحد على اكس. سي بيان. دابا نوحدو المقام ونشوف. الوغ هنا نوحدو المقام باكس او كاري. عندنا هنا واحد او كاري راه واحد. هنا باش نوحدو المقام نديرو ناقص جوج اكس او كاري. لا ميم بالنسبه لتحت غنوحدو باكس او كاري، هي جوج اكس يعني واحد زائد جوج اكس
غتمشي الاكس او كاري مع اكس او كاري، غتبقى لنا واحد ناقص جوج اكس او كاري على واحد زائد جوج اكس. دابا يمكن نديرو ديفلوبمون ليميتي. الوغ لان هادي فوازين، لان عندنا لا فونكسيون اف اون زيرو صافي، لان اكس كبيره كتمشي للزيرو. الوغ دابا ديفلوبمون ليميتي هادي سي سامبل، عندنا الفوق بعدا مديفلوبيا لتحت، عندنا مشكل خاصنا شحال كتساوي هادي؟ كتساوي واحد ناقص جوج اكس او كاري فوا واحد على واحد زائد او. هادي هي او، حيث او افيك او شحال كتساوي لنا؟ جوج اكس. كنعرفو الديفلوبمون ليميتي ديال واحد على واحد زائد او شحال كيساوي، حيث ان كتبوها هنايا. هادي خاصها قلت لكم واحد ستة د الكونديسيون خاصهم يتحفظوا، واحد ستة د العلاقات عطيتهم في واحد ما عرفتش واش الدرس الثالث ولا الرابع في الديفلوبمون ليميتي، قلت لكم خاصكم تحفظوا من هادي. الوغ شحال هادي؟ واحد ناقص او وكنبدلو الاشاره زائد او كاري ناقص او اس 3 زائد او اس 4 اكسيتيرا حتى نوصلو للبارتي، حتى نوصلو للاوردر اللي قالنا. الوغ دابا حنا اش نجيو؟ بلاصه او غنعوضو جوج اكس، سي سامبل. بلاصه او نعوضو جوج اكس صافي. يعني شحال تساوي لنا هنا؟ نكتبو هنا واحد، نمحيوها ونعوضو بلاصه او عوض. عندنا واحد ناقص او. او شكون هي؟ هي جوج اكس. هنا عاوتاني زائد اش؟ او كاري هي 4 اكس او كاري ناقص او اس 3 يعني هي 8 اكس اس 3 اكسيتيرا زائد 8 اكس اس 3 هنا. الوغ نزيدو زائد، هتكون زائد اللي عندنا ناقص زائد او اس 4 يعني هنا اكس اس 4 شحال هي؟ جوج اس 4 هي 16 زائد لا غيست ديالنا ما نساويش صافي. دابا اش نديرو؟ دابا درنا ديفلوبمون ليميتي ديال او. اش نديرو دابا؟ غادي نحاولو الحمد لله غنحاولو نضربوه في واحد على جوج باش تعطينا ديفلوبمون ليميتي ديال هادي. يعني عندنا اف ديال اكس كبيره شحال كتساوي؟ كتساوي واحد ناقص جوج اكس او كاري فوا هادشي اللي عندنا هنايا، فوا واحد ناقص جوج اكس زائد 4 اكس او كاري ناقص 8 اكس اس 3 16 اكس اس 4 زائد 0 اكس اس 4. الوغ اش غنديرو دابا؟ غادي نضربو واحد في هادشي، غادي يعطينا هادشي كامل شحال كتساوي؟ واحد في هادشي يعطيك واحد ناقص جوج اكس زائد 4 اكس اون كاري ناقص 8 اكس اس 3 زائد 16 اكس اس 4 بلا ما نضربو لا غيست خليه التالي. غتعطينا هنا ناقص جوج اكس او كاري، هادي في هادي تعطيك ناقص زائد عفوا 4 اكس اس 3، هادي في هادي تعطيك ناقص أس 3 وهنا أس 4. نكتبوها لأن قلنا حد أس 4 ديال 4 في جوج شحال؟ 8. نشوفو هنا عاوتاني هادي في هادي ميمكنش لأنها تعطينا أس 5 أس 6 إكسيتيرا. نديرو لا غيس ديالنا هادشي راه قريناه ملي كنعاودو صافي. عندنا واحد نكتبو نشوفو الحساب. واحد ما عندناش نومبر غير اللي اكس طنطا عندنا هو ناقص جوج اكس. الاو كاري عندنا واحد هنا وهنايا شحال كتساوي؟ 4 ناقص جوج وهي جوج زائد جوج اكس او كاري اكس اس 4 هانتا ها هي يعني ناقص 4 اكس اس 3. نشوفو اكس اس 4 هي زائد 8 اكس اس 4 شحال زائد لا غيس ديالنا 0 اكس اس 4 سي بيان ديال اف دو اكس كبيره. اكس كبيره شحال قلنا كتساوي؟ اكس كبيره قلنا كتساوي واحد على اكس يعني كتساوي واحد على اكس. ولكن حنا اش بغينا اف دو اكس فهمتي؟ بغينا الديفلوبمون ليميتي ديال اف دو اكس يعني ان اف دو اكس شحال كتساوي؟ يعني المقلوب ديالها يعني بحال عوضتي اكس بواحد على اكس صافي بحال قلبتيهم
يعني اكس فيما لقيتو نعوضوه نقلبوه، يعني غادي يولي واحد على اكس. شي سامبل، انت واحد ناقص جوج على اكس فيما لقيتي اكس قلبو، زائد جوج على اكس او كاري ناقص ربعة على اكس أس كات زائد 8 على اكس أس كات عشر أس تخوا هنا وهنا أس كات زائد زيرو. حتى لاغيس حتى هو قلبو، راه كاين شي وحدين مكيقلبوش وكيحسب لهم البروف كلشي غلط. الوغ احنا حسبنا الديفلوبمون ليميتي ديالنا سي سامبل فلانفيني. نفس الميثود بالنسبه للتمارين الاخرين كتخدم كونديسيون وحده اللي كتخدم. بغيتو نزيد لكم شي ميثود نزيدها لكم، سي نزيدو شي طريقه اخرى نزيدوها، سي نمحيو هادي ندير شي اكزومبل اخر، نخليو هاد ديفلوبمون اون زيرو كذا، شي نفس الميثود غنخدموها باش تعرفوا انا نفس الميثود هنا غادي نخدموها، غادي نبدلو لو فونكسيون هنايا اوردر غنبدلوها نديرو شي حاجه بسيطه صافي فيني. الوغ حنا نديرو اير اوردر دو صافي، حددوه صافي باش ما نطولوش. اوردر دو نديرو شي بحال هكا جيدر، نديرو جيدر ديال اكس عامل على بحال اكس ناقص واحد صافي. هذه كيلقاو فيها الدراري مشكل. الوغ عندنا هذه هي الديفلوبمون ميتي اون لانفيني. اول حاجه كنحولوها للزيرو، راه هادشي عارفينو، يعني خاصنا نحسبو اف دو اكس كبيره شحال كتساوي واحد على اكس، يعني كتساوي واحد على اكس عامل على واحد على اكس ناقص واحد والجذر ما ننساوهش شحال كيساوي، يعني نحضروا المقام لتحت شحال غادي يعطينا اكس، غتعطينا لتحت اكس وهنا ناقص اكس غتمشي اكس مع اكس غتبقى لنا كتساوي جذر ديال واحد على واحد ناقص اكس صافي. الوغ اش غنديرو هنايا باش نحسبو الديفلوبمون ليميتي ديالها شحال كيساوي هذا، هذا كيساوي واحد على واحد ناقص اكس لكل أس واحد على جوج صافي. شحال كيساوي واحد ناقص اكس لكل على ناقص واحد على جوج. هادشي راه بسيط، الجدر واحد على جوج قلبناهم لموان سي سامبل لان عندنا الفوق واحد صافي. الوغ اشنو كيقول لنا، اش كتقول لنا العلاقه؟ كتقولك ان واحد ناقص اكس أس الفا شحال غتساوي لنا واحد ناقص، خاص تكون حافظ هادشي، الفا اكس زائد الفا على الفا ناقص واحد اكسيتيرا وانت ماشي على دو اكس هنا اكس او كاري صافي. الوغ غنشوفو نطبقوها على هنايا، يعني ان عندنا واحد ناقص اكس أس واحد على ناقص واحد على جوج، فيما لقينا الفا نعوضوها بناقص واحد على جوج، يعني غتعطينا واحد غتعطينا هنا زائد لان عندنا ناقص اكس على جوج اكس على جوج هنا زائد لا ناقص هنا شنو عندنا الفا، يعني الفا في الفا تعطيك زائد واحد على جوج، واحد على جوج زائد هنايا تعطيك هي ثلاثة على ربعة في جوج هي 8، يعني 3 على 8 شوف 3 على 8 يعني 3 على 8 اكس أس، عاود حسبوها نتوما سي سامبل على 0 دو اكس او كار. الوغ احنا حسبنا ديفلوبمون ليميتي، واش سالينا هنا؟ لا خاصنا نحسبو اف دو اكس صغيره، ولكن حنا عندنا اكس كبيره وعندنا اكس كبيره كتساوي واحد على اكس ياك، اكس كبيره يعني عندنا اكس كتساوي واحد، يعني نقلبهم باش تولي يعني فيما لقينا اكس قلبها واحد زائد واحد على جوج اكس ناقص 3 على 8 اكس او كاري زائد لاغيس ديالنا ما تكتبليش، كتب لي واحد على اكس او كاري قلبو حتى هو سي سامبل. ها هو اوردر دو. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي، نتمنى انا سي سامبل في لانفيني ما تضحشوش اللي عطاكم في لانفيني. المهم الا عطاكم البروف في لانفيني ولا شي حاجه عطاك بلس لانفيني ولا مو لانفيني راه لانفيني راه بحال لا ميم ميثود كلشي بحال. لان علاش؟ لان واحد على لانفيني ايكال زيرو بلس لانفيني ولا موان فيني كيساوي لنا ديما زيرو. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتمنى لكم تدعمونا بلي لايك، ونتلاقاو في الدرس الجديد ان شاء الله بالنسبه للديفلوبمون ليميتي.